البنات، اليوم عاد وليت لكم فيديو جديد. اليوم فقت مع الصباح وقلت والله غير ندير لكم فيديو جديد، ما نبقاش كاع نطول عليكم. mais حتى نتوما ما تنساونيش بالدعم وال partage و جمجموها البنات، ياك رانا غير حنا في حنا الناس في بنات. Donc البنيتات، بلا ما نطول عليكم، اليوم جيت نشارك معكم المنتجات تاعي اللي نستخدمهم لشعري. Donc كما تعرفوا، اللي دايرين les reflets ولا بالياج ولا les mèches، هادو ثلاثة شعرهم يولي catastrophe، يحراش، يتعقد، يبقى يطيح، ما يتسلكش غاية في المشيط. Donc انا c'est la première fois اللي ندير البالياج وحصلت مع شعري. فاش حصلت مع شعري؟ حصلت مع شعري كما حنا نقولوا ماشي كيما اللي كنت ندير les couleurs. كي كنت ندير les couleurs بالخفه كان يسرح لي، mais هذا كما راكم تشوفوا راني مشربه تاع زيت، راني مشربه تاع زيت parce que يحراش grave، يحراش grave. Donc جيت نوريكم les shampoings اللي نستخدمهم باش يولي لي lisse، و même temps نعطيكم الراي تاعي بحال les shampoings اللي خرجوا عليا واللي ما خرجوش عليا. Donc نبداو مع اول شامبوان واللي هو هذا تاع Flexcare. هذا Flexcare البنات لا يعلى عليه. Flexcare soit في ال prix ولا soit في ال qualité شباب بالبزاف، و même temps sans sulfate، c'est-à-dire دايرة بروتين ولا كيراتين ما ياثرش عليك وما يزولكش داك البروتين ولا الكيراتين اللي دايرته في شعرك. mais انا ما دايرة لا كيراتين لا بروتين ونغسل به، c'est-à-dire ماشي obligé تكوني دايرة كيراتين ولا بروتين ولا le soin باش تغسلي به، normal تنجمي تغسلي به وانتي ما دايرة حتى حاجة. mais البنات الا باغيين résultat final تخرج لكم شابه، ديروا الشامبو تاعه وال après تاعه. نجمو ديروا السيروم تاعه، نجمو ديروا سيروم واحد اخر لا يؤثر. mais هذا بالنسبة اللي صابغين يديروا هذا الغوج. اما بالنسبة اللي عندهم شعرهم ناشف ناشف complet، tous les cheveux ناشفين، ديروا تاع الافوكادو. واللي عندهم من هنا مجدور مزيت ومن تحت في les fourches كاع ناشف، ديروا هذاك ال mauve. وال mauve للتوضيح، الموف ماشي sans sulfate، ال mauve sans silicone. في ال Flexcare راني نهضر، ما رانيش على هذاك الموف اللي داير كي ال silver تاع ال balayage، non، راني على الموف تاع sans silicone، sans silicone. القرعة تاعه تجي ماجي transparent، يجي في الموف هذاك. Donc اللي عندهم من مزيت ومن تحت ناشف. اما اللي عندهم كاع ناشف يستخدموا تاع الافوكادو، والافوكادو ماشي sans sulfate البنات، c'est-à-dire لا دايرة كيراتين ولا بروتين évitez، parce que ماشي تاع الكيراتين ولا البروتين. OK البنيتات، mais هذا الا صابغه ولا دايرة بالياج ولا les mèches ولا ما على باليش وثاني دايرة كيراتين ولا، هذا ينصح لك. ولا صابغه غير la couleur normale، هذا. ما صابغاش كاع، ديري تاع الافوكادو. صح، نجيو لهذا نتاع. Donc انا كنت شوفوا هادو اللي راني نوريهم لكم استخدمتهم قبل ما نستخدم هذا تاع Flexcare. من قوة اللي عجبني هو اللي بديت فيه، هو اللي بديت به نقول لكم عليه. Donc استخدمت هذا تانيك تاع فينوس، شامبوان به بال après، هو شباب شباب بالبزاف. شوفوا كي نقول لكم الشعر تاعكم يردها lisse، يردها lisse. Mais c'est que ال problème فيه هو انه اللي دايرين la couleur، اللي دايرين la couleur سما اللي يحول لكم la couleur يردها في الاحمر. خصلة الاولى تولي حمراء، خصلة الاولى يولي احمر. سما اللي دايرين la couleur عندهم cheveux colorés ييفيتيو هذا. شو كاع اللي دايرين cheveux colorés ييفيتيو الشامبو اللي ما فيهش la couleur، ال شامبو اللي ماشي تاع la couleur ايفيتيوه. OK البنات، هو في الرطوبيه ما شاء الله، يرطب الشعر، يرده لك lisse. Même le prix تاعه ينجم يساعدكم. Donc هذا يدير 12000، الشامبوان 12000 وال après 12000، c'est-à-dire يساعدكم le prix تاعه. و toujours انا نبغي نشارك معاكم كما حنا نقولوا ماشي des produits اللي غاليين، des produits اللي نجمو نستخدموهم كامل. نجو لهذا، هذا donc راني نغسل به هاد الايامات، هاد الايامات راني نغسل بهذا. Donc. نحيت شوية Flixcar parce que Flixcar ما راش كاين بزاف، حوست عليه وما تلاقيتهش، donc بقالي غير l'après تاعه. سما اللي راني ندير هذا الشامبوان وراني ندبدب بهذا l'après تاع هذا Flixcar، قليل فين تجبروه، ما على باليش علاش، mais راهم يقطعوا فيه ولا ما على قليل. l'essentiel البنات هذا تاع فينوس، هذا فينوس فالشباب بالكيراتين وال filler وال UV للشعر المصبوغ، cheveux colorés، donc شباب بزاف. هذا فيه تانيك l'après تاعه، mais انا من داك كان باقي لي l'après تاع Flixcar، قلت ما نشريش، ندير غير l'après تاع Flixcar. mais البنات هذا حتى هو top، la couleur ما يحولها ما والو، donc هذا شباب بالبزاف. نعطيكم نصيحة، اللي دايرين بالياج ولا les mèches ولا les reflets، c'est-à-dire ما ضاربينهمش من les racines، ضاربينهم غير من تحت، كيفاش ديروا باش ما يوليكم شعركم محمر؟ من هنا ديروا كيما انني ندير، منا نغسل ب cheveux colorés، شامبو تاع cheveux colorés. كيش ندير؟ نقلب شعري ولا تقعدي كيما راكي وتغسلي هنايا بهذا شامبو تاع cheveux colorés من تحت باش la couleur ما تحولكش وتولي لك في ال marron تاع البالياج ولا les reflets ولا. donc غسلي ب Silver، Silver ما كاش اللي ما يعرف Silver. غسلي ب Silver، وهنا عندك كي تدخلي Silver، parce que الا دخلتي في الشعر مصبوغ les racines دايرة فيهم la couleur، تدخلي فيهم Silver ولا احمر، ولو كان تدخلي الشامبو تاع cheveux colorés في البالياج يولي لك احمر. سما لي خصك تتعايشي مع هذا الوضع. donc البنات بالنسبة لل sérum، donc ال sérum صح انا كنت ندير تانيك تاع Flixcar et après وليت ندير هذا تاع سواليس. سواليس تاني كيعجبني، ما يزيدش الشعرة و en même temps يرجع لك الشعرة تاعك lisse، و bien sûr حتى هو نديره في الغوج تاع cheveux colorés. donc كاين تانيك Flixcar تانيك تاع cheveux colorés، mais انا من الاحسن تنقصوا على روحكم تشرو تاع سواليس. donc تاع سواليس يدير 45 35 هكاك، و تاع Flixcar يدير 55، و le prix تاع Flixcar شامبو يدير 25 و l'après 25. donc هادو هما البنات، ان شاء الله نكون هكا خفيفة ظريفة على قلوبكم. ما تنساوش بنات ديروا لي j'aime، بارطاجيو لي الفيديو le maximum. Oui، واللي يبغي كاش افكار ولا عنده يشاركهم معايا في les commentaires، يقول لي الفيديو الجاي واش تبغوا ندير لكم. و bye bye.